السلام عليكم وليدات، صباح الخير عليكم. J'espère que tout se passe mieux pour vous. Voilà, on se trouve une nouvelle vidéo اللي ان شاء الله غادي نكملوا فيها l'analyse et la lecture de la tragédie moderne Antigone de Jean Anouilh. Donc وصلنا la scène 8. Alors بالنسبة la scène 8, c'est une scène entre Créon et le garde. Créon et le garde, très bien. Alors voilà, في هاد la scène غادي تكون عندنا la première apparence de Créon. Donc اول مره هيظهر عندنا Créon في l'histoire بعد ما شفنا la présentation ديالو في le prologue. Alors كان قال لنا عليه le prologue انه واحد l'homme اللي هو robuste، قوي، هو le roi de Thèbes. قبل ما يولي roi كان عزيز عليه la musique، كان عزيز عليه هذوك les antiquaires، دوك المتاحف الصغيره اللي كاينين في Thèbes et cetera. ولكن من بعد خلى الكتب ديالو، خلى كلشي وتخلى على كلشي، ولا roi de Thèbes. بالنسبه le garde, donc le garde اللي غيكون عندنا في هاد la scène، عقل ليه، هو Jonas. Donc هنا في هاد la scène غيكون عندنا le garde Jonas. Très bien, donc le garde Jonas. Alors قبل ما نبداو la scène، كيف ما بغات la méthode، نحاولوا نعطيكم un petit résumé sur la scène. Alors Jonas, le garde, informe Créon que le cadavre de Polynice a été couvert de terre. Très bien. Alors, هادي هادشي غادي ينفعكم في l'association de passages. Donc هنا Jonas اللي هو le garde غادي يجيب ل Créon l'information، غادي يجيب ليه la nouvelle que quelqu'un a tenté de recouvrir le cadavre de Polynice، انه راه شي حد جا وغطاه بالتراب، يعني جاي يعلمو ب la première tentative اللي دارت Antigone. متفقين؟ Alors هنا le roi اللي غادي يكون très en colère، غادي يتعصب بزاف، donne des ordres، غيعطي اوامر pour qu'on retrouve immédiatement celui qui a osé enfreindre sa loi. Donc très bien. Donc هنا le roi غادي يتعصب بزاف وغادي يعطي des ordres، غادي يعطي اوامر les gardes باش انهم يلقاو شكون هو هذا qui a osé, quelqu'un. يعني غيجي عنده le garde وغيقول ليه راه quelqu'un a osé braver ta loi، يعني شي حد اللي تجرأ انه يخرق او لا يتحدى la loi de Créon اللي شفناه في le prologue، هو انه quiconque osera rendre les funèbres nationales à Polynice sera impitoyablement puni de mort. Donc هذا هو la loi de Créon. Mais le maître من بعد ما اللي هو de Thèbes، اللي هو le roi، من بعد ما غادي يفسر ليه le garde وغادي يفهمو اكثر اش واقع، فهنا غيرجع ليه le calme ديالو، وهنا غيعطيهم واحد الامر، il enjoint، يعني غيعطيهم واحد الامر، il ordonne aux gardes de ne pas divulguer. Donc عقل لي على هاد les verbes، هما اللي غدير في l'association de passages. De ne pas divulguer، يعني انهم باش ما يفشيوش، باش ما ينشروش الخبر، et le menace de mort en cas de désobéissance. Donc et le menace، هاد le كترجع على Jonas اللي هو le garde، فغادي يهددو بالموت هو والاصدقاء ديالو، هو les gardes الاخرين اللي غنشوفهم après، en cas في حاله انه انتشرت la nouvelle في Thèbes وساقوا الناس الاخبار. متفقين؟ Donc فهنا Créon cherche à étouffer l'affaire. Donc Créon cherche à étouffer l'affaire. Donc étouffer l'affaire يعني انه يهمد القضيه ويسكت القضيه وما تنشرش الخبر. Donc étouffer l'affaire. Voilà، هذا هو la résumé de la scène. Alors بلا ما نطول عليكم بزاف، نمشيو ونقراو ensemble باش نكتشفوا les détails. خليكم معايا. Dès que Ismène est sorti, Créon entre par une autre porte avec son page. Dès que Ismène est sorti, Créon entre par une autre porte avec son page. Donc, هاد l'indice او هاد la didascalie كتبين اننا بدينا في une nouvelle scène. Donc voilà, l'association de passage. شنو غادي نقولوا في l'association de passage؟ Alors, تبع معايا شنو غادي تقول في l'examen. Donc, la scène précédente, c'est une scène entre Antigone et Ismène اللي جات تحاول تقنعها مرة أخرى أنه تعطاتها des arguments pour la convaincre de renoncer à son projet, mais Antigone غتقول لها راني déjà درت l'action، يعني c'est trop tard، راني درت la première tentative le matin ملي تلاقيتي بيا. متفقين؟ Alors شنو غادي نقولوا في l'association de passage؟ تبع معايا. Après la seconde tentative vaine de qui? De Ismène pour convaincre sa sœur de renoncer à son projet, vaine يعني, vaine يعني بدون جدوى، يعني sans résultat. Le garde est maintenant en face de Créon pour lui informer ou bien pour lui apporter la nouvelle de l'enterrement de Polynice. Donc voilà, دير l'association de passage, c'est très facile. Donc ديما تدير l'événement qui précède اللي هو la deuxième tentative de Ismène pour convaincre sa sœur de renoncer à son projet. Maintenant, le garde Jonas est en face de qui? De Créon, pour lui informer, pour lui apporter la nouvelle que quelqu'un a osé braver sa loi. يعني شي حد اللي تجرأ, quelqu'un a enfreindre sa loi. Donc كاين عندنا بزاف ديال les synonymes. Quelqu'un a osé enfreindre, transgresser. متفقين؟ باش يجيب لي la nouvelle de la transgression de sa loi. Donc انت كتبقى تلعب بهاد les synonymes. Alors très bien. Alors فهنا Créon غادي يدخل مع son page. Son page هو هذاك اللي شفناه في le prologue، هو هذاك الدري المساعد اللي ما كاين فيه Créon بوالو. Alors Créon هنا، هذا الخطاب، هاد la réplique موجهه le page. Un garde, dis-tu? Un de ceux qui gardent le cadavre? Fais-le entrer. Donc فهنا لاحظتوا معايا Créon، هذه هي la première apparence de Créon. Créon doit affronter au problème مباشره، خاصو يبدا في les problèmes، يعني ماشي قدموا لينا، ما كانش واحد مباشره دخل في l'histoire، يعني ما كانش واحد كيف كنقولوا واحد التقديم، واحد التمهيد، لا، directement قال le page، بحال جا عنده le page قال لي راه شي حد من les gardes جا كيسول فيك، بغى يجيب لك شي خبر. فهنا قال لك Créon: un garde، واحد من دوك اللي حارسين le cadavre. Donc اللي سولك في l'examen شنو كيديروا les gardes؟ Surveiller. عقل على هاد le verbe: surveiller le corps de Polynice ou bien le cadavre de Polynice. هما كيتكلفوا انهم كيبقاو حاضين le cadavre de Polynice. Fais-le entrer، غير دخلوا. Le garde entre. C'est une brute. Pour le moment, il est vert de peur. Donc هذه c'est une figure de style. Donc هنا عندنا métaphore hyperbolique: il est vert de peur. فهنا le garde هو داخل، c'est une brute. Brute تنقولوا على شي حد اللي يعني كيكون عنده مثلا واحد وقح، شي حد اللي مثلا ما عندوش واحد الروح، واحد ال personnage اللي هو grossier، يعني ما عندوش l'esprit، ما عنده والو، ما عندوش روح، كيف ما شفنا في le prologue، يعني كانه وحش. Pour le moment، لهاد اللحظه، فهو كيفاش داير ملي داخل عند Créon؟ كان vert de peur. فهنا هاد l'hyperbole باش ي exprimer لينا بها، هنا كاينه واحد l'exagération، كان خضر بالخلعه. فهنا كنتكلموا على la peur، انه كان خايف، كان خايف من Créon. وهنا كنتكلموا على le garde انه docile، يعني مطيع، docile، وفي نفس الوقت راه fragile، يعني خواف، fragile او لا craintif، ضعيف بزاف قدام Créon. Le garde se présente au garde-à-vous. Donc غيدير لي ديك التحيه: garde Jonas de la deuxième compagnie. Donc ضروري خاصو، بما انه قدام un roi، فهو خاصو يعرف بنفسه: garde Jonas de la deuxième compagnie، كانه كيقول لي من المجموعه، من السريه الثانيه، يعني هادشي كاين في l'hiérarchie، يعني في داكشي ديال داك ال domaine ديال العسكر. فقال ليه من المجموعه الثانيه او من السريه الثانيه. Créon: qu'est-ce que tu veux? لاحظوا معايا، Créon est sérieux. Créon يعني sérieux، يعني بجد كيهضر معاه. Qu'est-ce que tu veux? اش بغيتي؟ Qu'est-ce que tu veux? Alors le garde: voilà chef, on a tiré au sort pour savoir celui qui viendrait. Voilà chef، راه درنا القرعة، tirage au sort، يعني درنا القرعة باش نعرفوا شكون اللي غادي يجي عندك. Et le sort est tombé sur moi، والقدر راه جا فيا انا. Donc فهما كانوا مخلوعين، كانوا خايفين، داروا القرعه بيناتهم شكون هو اللي غيمشي عند Créon ويجيب ليه هاد la nouvelle ديال انه شي حد اللي تجرأ ودفن le corps de Polynice. Alors voilà chef, je suis venu parce qu'on a pensé qu'il valait mieux qu'il n'y en ait quelqu'un qui explique. فانا جيت عندك ال chef. Donc لاحظ معايا شنو كان كيقول Créon، كان كيقول ليه شاف، اللقب. فجينا عندك او جيت عندك حيت فكرنا انه راه من الافضل، il valait mieux، من الافضل انه يجي شي حد فينا qui explique، اللي يفسر لك. Et puis، ومن بعد، parce qu'on ne pouvait pas abandonner le poste tous les trois، ومن بعد اننا ما نقدروش abandonner، يعني laisser، نخليو le poste، نخليو البلاصه، tous les trois. Le poste يعني le lieu où se trouve le cadavre de Polynice. Tous les trois، حنا بثلاثه بينا. On est les trois du piquet de garde, chef. حنا راه piquet de garde يعني groupe de soldats، حنا راه مجموعه ديال les soldats, chef, autour du cadavre، اللي حاضين le cadavre، اللي حاضين الجثه de Polynice. Donc هنا لاحظ معايا le garde اشنو كيدير. متفقين؟ Très bien. Donc هنا تكلمنا على هذاك le sérieux de Créon، تكلمنا على في هاد les répliques بينوا لينا le sérieux de Créon، الجديه اللي كانت عند Créon ولا la réaction ديال Créon، وتكلمنا على la peur ديال du garde Jonas. حتى انه Créon après اش غيقول لي؟ Qu'as-tu à me dire? اش عندك ما تقول لي؟ هنا كنشوفوا ديك l'impatience de Créon، انه ما عنده ما صابرش، يعني باغي يعرف directement: qu'est-ce que tu veux? Qu'as-tu à me dire? يعني l'impatience، قله الصبر، يعني ضروري خاصو يعرف اش واقع. Très bien. Alors فهنا قال ليه اش واقع او لا qu'as-tu me dire، اش عندك ما تقول لي؟ On est trois, chef, je ne suis pas tout seul. Les autres, c'est Biron et le garde de première classe Boudousse. Donc هنا لاحظ معايا. هنا كنتكلموا انه داك le garde كان traître، غنشوفوا هادشي après. كان traître، يعني كان traître و irresponsable، يعني هو كيبغي يحيد عليه المسؤوليه. فهنا كريون تيقول ليه اش عندك ما تقول لي باش يجي directement الخبر ويقول ليه، كيقول لي حنا راه ثلاثة شاف وراه انا ماشي غير بوحدي، les autres راه c'est Biron، وهادو خاصكم تحفظوهم وتعقلوا عليهم، Biron et le garde de première classe اللي هو Beau-Douce. Donc هادو هما les gardes اللي مكلفين ب la surveillance du cadavre de Polynice. Donc هما Biron، Beau-Douce. Beau-Douce هو اللي اعلى رتبه فيهم، يعني le garde de première classe. وكاين عندنا Biron وكاين عندنا Jonas de la deuxième compagnie. متفقين؟ Donc فهنا le garde اشنو كيدير في هاد la réplique؟ Le garde essaie d'éviter la responsabilité. متفقين؟ Le garde essaie de s'évader، يعني يحاول يهرب من la responsabilité، يحاول باش ماشي المسؤوليات كلها يتهم بها غير هو او لا تلصق فيه غير هو، لا، فهو كيحاول يدخل معاه حتى صحابو ويجرهم معاه. متفقين؟ وهنا غنشوفوا داك le registre comique ما بين le garde ما بين Créon. Alors يقول لي Créon: pourquoi n'est-ce pas le première classe qui est venu؟ علاش ماشي le première classe؟ يعني علاش ماشي Beau-Douce؟ Normalement هو اللي خاصو يجي عندي، هو اعلى رتبه فيكم، يعني علاش ماشي هو اللي جا؟ غيقول ليه le garde: n'est-ce pas chef؟ ايه عندك الحق شاف، بالاحرى هادشي اللي خاصو يكون. بصح n'est-ce pas chef؟ هادشي اللي خاصو يكون. Je l'ai dit tout de suite، راني قلتها له. Je l'ai dit، يعني قلتها ل Beau-Douce، c'est le première classe qui doit y aller quand il n'y a pas de gradé. انا يلا قلتها لي هذا بشويه، قلتها لي، قلت ليه باللي راه le première classe هو اللي خاصو يجي quand il n'y a pas de gradé. Gradé يعني شي حد اللي رتبه علينا، ملي ما كيكونش شي ضابط مثلا، حيت normalement كاين Créon وكيكونوا موراه دوك les gradés اللي عندهم الرتبة مورا Créon، وكاين عاد كيكونوا الحراس اللي هما les gardes. فهنا هذا كيفسر ليه le garde، كيشرح ل Créon. وهنا فين كاين داك le registre comique، وانه داك le garde كان stupide، يعني stupide وكان مكلخ. المهم قال ليه quand il n'y a pas de gradé، كيقول ليه مثلا راه عادة ملي ما كيكونوش عندنا واحد الضباط اللي هما اعلى منا رتبه، راه c'est le première classe qui est responsable. Le première classe qui est responsable، هو اللي كيكون مسؤول. ملي ما كيكونوش عندنا ضباط، راه ال première classe هو اللي كيكون مسؤول علينا. Mais les autres، les autres ديما هو كيحيد على راسو التهمه، mais les autres اللي هما Biron et Beau-Douce، ils، هاد ils كترجع على Biron et Beau-Douce، ils ont dit non et ils ont voulu tirer au sort. قالوا لا وبغاو نديرو القرعه. Alors اش غيقول ليه؟ Faut-il que j'aille chercher le première classe، chef؟ Donc هذاك le garde كان stupide، قال ليه واش بغيتي نمشي نقلب لك على le première classe، chef؟ هنا فين كيبان داك le registre comique، هو راه كاين قدامه فاش يجي الاخبار ويقول لك، يقول لي باغي هو غير يتهرب من المسؤوليه. Donc le garde كيحاول انه éviter quoi؟ La responsabilité. ف الطريقة باش كيهضر هنا Créon ملي تيقول لي حنا راه trois وهداك الشيء، فانه كيحاول انه يكسب التعاطف ديال من؟ ديال Créon. فهو كانه كيكسب التعاطف ديال Créon كيمهد ليه الخبر، حيت هاد la nouvelle اللي غادي يجيب ليه راه dangereuse، راه خطيرة بزاف وكتمس حياته، فهو كيحاول يمهد الخبر. متفقين؟ كيحاول يمهد الخبر مزيان. Alors donc نكملو. Créon: non، parle-toi puisque tu es là. Non، غير هضر انت، puisque tu es là، غير تكلم انت بما انك انت راك كاين هنا. Alors le garde اش غيبدا يقول لي عاوتاني؟ ما غيجيش الاخبار directement. J'ai 17 ans de service، انا راه عندي 17 عام ديال الخدمه. Je suis engagé volontaire، راه يعني دخلت لهاد ال domaine ديال العسكر volontaire، يعني دخلت تطوعيا، حيت normalement شحال هادي كانوا الناس كيتطوعوا باش يدخلوا للعسكر. La médaille، عندي ميداليه، deux citations، جوج شهادات، يعني جوج ديال الاقاويل، يعني هضروا فيا جوج ديال المرات. هادشي كاين في العسكر، يعني مثلا اعترفوا بيه، اعترفوا بشي حاجة دارها، يعني عنده جوج شهادات تقديريه. Je suis bien noté، chef، انا راني منقط مزيان chef. Moi je suis service. لاحظ معايا هنا كاين عندنا داك le registre familier ما بين Créon وما بين le garde. Moi je suis service، normalement هادشي ما كيتقالش هكذا، يعني انا بحال انا الخدمه، يعني انا ما كنعرف سوى الخدمه، كنعرفها الخدمه. Je ne connais que ce qui est commandé، وكنعرف غير داكشي اللي تقال ليا، كندير غير داكشي اللي قالوا ليا، يعني كيعرف غير الاوامر. كيف ما شفنا في le prologue انه les gardes sont dépourvus de toute imagination، يعني ما مسموحش لهم نهائيا انهم يفكروا، يعني كيديروا غير الامور اللي مطلوب منا. وكذلك مثال كيف ما شفنا في la scène اللي كانت اسمها كتحاول تقنع فيها اونتيغون، فقالت لها بلي les gardes راهما كيبقاو يستمروا في داك العذاب ويعذبونا ويعذبونا بلا ما يعرفوا واش داكشي bien ولا mal بالنسبة لينا حنا. يعني هنا كنتكلموا على انهم les gardes كانوا بحال، هنا كنتكلموا على انهم كانوا dociles، كانوا بحال العبد مطيعين، بحال شي كلب، كلب مطيع. Mes supérieurs، الرؤساء ديالي، ils disent toujours avec Jonas on est tranquille. الرؤساء ديالي ديما تيقولوا avec Jonas on est tranquille. Très bien. Alors فهنا اشنو غادي نقولوا؟ هنا le garde اشنو كيحاول يدير؟ هنا le garde cherche à atténuer. ما معنى atténuer؟ يخفف. Atténuer quoi؟ Le jugement. يعني كيحاول انه يخفف le jugement، كيحاول انه يخفف لينا le jugement. يعني مثلا عوض ما كان غيحكم عليه مثلا بشي حاجه، فهو كينقص التخفيف. هذا السيد كيدير بعين الاعتبار انه راه 17 سنة وخدام معنا، وراه غير طوع الجيش، وعنده ميدالية وعنده deux citations، وراه الرؤساء ديالو تيقولوا عليه يعني معاه هو ملي كيكونوا معاه تيكونوا tranquilles، يعني كيعرف غير العمل ديالو. متفقين؟ فهنا le garde كيحاول انه يخفف، حتى لا كان كريون غادي يحكم عليه بواحد الحكم اللي هو غادي يكون صعيب بزاف، فهنا كيحاول انه ياخذ بعين الاعتبارات هاد الامور. متفقين؟ يحاول انه ياخذ بعين الاعتبارات هاد الامور. متفقين؟ Alors Créon: c'est bon، parle، de quoi as-tu peur؟ Donc هنا كريون حس به انه راه peur، انه راه خايف. Donc le garde كان peur، يعني كان خائف. C'est bon، donc الا كانوا الرؤساء ديالك تيقولوا هكذا، فراه هذا الامر راه مزيان. Parle، يلا هضر، de quoi as-tu peur؟ مناش خايف؟ Alors régulièrement ça aurait dû être la première classe. Moi, je suis proposé première classe, mais je ne suis pas encore promu. Je devais être promu en juin. Donc تا هذه هي كتبين انه راه ما بقى ليه والو يرقيوه ترقي، يعني انه يعطيوه واحد المنصب اخر. Régulièrement يعني قانونيا، بانتظام. Ça aurait dû être la première classe. Régulièrement لانه راه كان la première classe هو اللي كان خاصو يجي. Moi, je suis proposé première classe. انا راني تقترحت انني نولي première classe، نولي انا première classe. Mais je ne suis pas encore promu. ولكن راه مازال ما ترقيتش. Je devais être promu en juin. فهنا ممكن نقولوا راه غادي نترقى en juin، يعني في شهر 6 راه غادي نديروا ليه الترقية ونولي première classe. فهنا ممكن نقولوا انه داك le garde كان stupide، كان كيظن انه ملي غادي يجيب هذا الخبر الكريون، راه مثلا هذه غيكون بمثابة واحد انه كريون غادي يدير ليه واحد النوع من الترقيه، يعني غادي يرقي انه جاب ليه هذا الخبر. وكذلك غنشوفوها حتى ملي غادي يشدو اونتيغون. متفقين؟ فهو اللي كيهمو كيفكر غير في ال promotion ديالو، كيفكر غير انه مثلا في ديك الترقية ديالو، انهم غاديين يرقيوه. متفقين؟ Donc هذا le garde يعني تقترحت انا من بين الناس اللي ما بقى لهم والو غاديين يديروا لهم الترقية من هنا لقدام، يعني في شهر 6. Vas-tu parler enfin؟ Donc Créon هنا كتبين هذيك انه très en colère، تعصب. S'il est arrivé quelque chose، vous êtes tous les trois responsables، ne cherche plus qui devrait être là. دابا غادي يرتاح نفسيا le garde. قال لي s'il est arrivé quelque chose، quelque chose يعني الا طرات شي حاجه، يعني الا شي حد قرب le cadavre، vous êtes tous les trois responsables، غتكونوا بثلاثة فيكم responsables، يعني ثلاثة فيكم غتحملوا المسؤوليه. Ne cherche plus qui devrait être là، بلا ما تبقى تبحث على شكون اللي خاصو يكون هنا، راه ماشي غير انت بوحدك اللي تحمل المسؤوليه، non، راه حتى les autres. Eh bien voilà chef. Donc دابا هنا كريون شنو غادي يدير؟ اولا pardon، le garde دابا غادي يرتاح نفسيا، بما انه حنا بثلاثة بينا غادي نكونوا responsables، دابا نقدر نتكلم. Le cadavre، voilà chef، le cadavre الجثه، le cadavre. On a veillé pourtant، on a veillé يعني سهرنا، مع ذلك، مع انهم جاو دفنوا، لا احنا سهرنا، راه كنا سهرانين. On a veillé pourtant. On avait la relève de 2 heures. كانت عندنا la relève، ديك المناوبه مثلا، يعني كل واحد تيكون مثلا عنده واحد المدة اللي يبقى حاضي فيها le cadavre، الاخرين ينعسوا، الاخرين يفيقوا، الاخرين ينعسوا. متفقين؟ كانت عندنا la relève اللي هي المناوبه بالترتيب ديال 2 heures، ديال ساعتين. La plus dure، ديك المناوبه اللي كانت قاسية بزاف، يعني ديك الوقيته مثلا اللي خدينا par exemple مثلا مع الفجر، ملي كيكون طالع الفجر كلهم كيكون فيهم الناس، ففي ديك اللحظة هذيك الساعة اللي كيتبدلوا فيها كتكون plus dure، كتكون قاسية عليهم كاملين. Vous savez ce que c'est، انت راك عارف هذا الشيء. يعني كيحاول اشنو يدير؟ يكسب التعاطف ديال كريون. انت راك عارف ملي كيكون صافي يعني الليل او الصباح راه قرب يطلع، فراك انت عارف هذا الامر كيفاش كنكونوا كنحسوا، النعاس اللي كيكون فينا. Vous savez ce que c'est au moment où la nuit va finir. انت راك عارف هذا الامر، عارف شنو كيطرا ملي كتكون la nuit قربات تسالي، ملي كيكون الليل قرب يسالي. Alors هنا غيبدا يحاول يقول ليه اش كيطرا. Se plombe entre les yeux، هذه ممكن نقولوا عليها métaphore. Plombe هو الرصاص، داك الرصاص اللي كيكون في العينين، لانه عينينا الرصاص هو ثقيل معروف، الرصاص molécule. Alors ف se plombe entre les yeux، هذاك الثقل اللي كيكون في العين، عينينا كيكونوا ثقال علينا، يعني كيكون فينا النعاس. La nuque qui tire، هذيك التشنج ديال القرفاده، القرفاده اللي كتحس بها، يعني عروق كتبقى دير هكذا. La nuque qui tire et puis toutes ces ombres qui bougent et le brouillard du petit matin qui se lève. Donc هنا فهنا كيحاول يدير le garde؟ فهو كيحاول هنا انه donner des excuses. عقل، le garde هنا donner des excuses، يعني كيعطي اعذار. حنا راه كنا سهرانين وانت راك عارف ديك الوقيته اللي كتكون الليل قرب يسالي، يعني الوقيته اللي قرب يطلع النهار، حيت اونتيغون دارت la première tentative à l'aube، يعني à 4 du matin. تخيلوا معايا ديك à 4 du matin، يعني كتكون الحال كيكون صعيب عليهم، ماشي هي 12، ماشي هي الوحده، يعني راه الليل قرب يسالي. هذاك le plomb entre les yeux، يعني في الاخر ديال الليل اننا ما كنقدروش نبقاو فايقين، الرصاص، يعني عينينا كنحس بهم انهم تقال علينا، القرفاده ديالنا كنحسوا بها انها صافي كتبقى تعنز. Et puis toutes ces ombres، ces ombres هما هذوك الخيالات، يعني التهيؤات اللي كيجيوك بالليل، كتحس بشي حاجة كتحرك لهي، qui bouge هنا هنا كتحرك. Le brouillard du petit matin qui se lève، وهذاك le brouillard يعني داك الظل، الظلال اللي كيبقى يتحرك وهذاك الشيء، وهذاك le brouillard اللي هو داك الندى وهذاك الماء اللي كيطيح du petit matin. Petit matin هو هذاك هو l'aube، petit matin هو l'aube، يعني الفجر. Qui se lève، متفقين؟ وهذاك الضبابه ديال الفجر qui se lève. Ah, ils ont bien choisi leur heure. هاد ils، à quoi renvoie le pronom personnel ils؟ كترجع على les gens qui ont essayé d'enterrer le cadavre de Polynice. Ah, ils ont bien choisi leur heure. راهم احسنوا اختيار ساعه، احسنوا اختيار هذيك الساعه، حسنوا اختيار الساعه، راه عرفوا يختاروا الساعة اللي يجيو يديروا فيها هاد la tentative، هاد المحاولة ديال الدفن، يعني في الوقيته. Donc هنا le garde كيحاول يعطي des excuses لما ل Créon. On était là، راه كنا تماك، on était là، كنا تماك. On parlait، on battait la semelle. Donc هادي فيها l'anaphore، حيت عندنا la répétition ديال le pronom personnel on au début de plusieurs phrases، trois phrases. فراه كنا تماك، on parlait، كنا كنتكلموا، on battait la semelle، يعني كنا كنضربوا الارض بالاقدام ديالنا، عارفين داك كيديروا العسكر. On ne dormait pas، حتى هنا عندنا باقا l'anaphore، on ne dormait pas، راه ما كناش ناعسين. Chef، ça on peut vous le jurer tous les trois qu'on ne dormait pas. Donc chef، راه نقدروا نحلفوا لك حنا بثلاثة بينا اننا هذا الامر اننا راه ما كناش ناعسين، متفقين؟ D'ailleurs اصلا ما تقدرش تنعس avec le froid qu'il faisait، مع داك البرد اللي كاين تماك راه ما يقدرش يجيك النعاس. Tout d'un coup، فجأة، donc هذا هو l'événement perturbateur، يعني soudain، فجأة. Moi je regarde le cadavre، فانا شفت هذاك الجثة. On était à deux pas، يعني كنا بعادين عليها بجوج ديال الخطوات. رد معايا البال، كون كانوا بعادين عليها بجوج ديال الخطوات فكان غادي يتجرأ شي حد وغيمشي وغادي يدفن بولينيس. فهذيك فيها واحد النوع ديال l'hyperbole، يعني بحال بغا يقول ليه، يبين ليه انهم راه حاضين، كانوا حاضين مزيان le cadavre، راه كنا بعاد عليه بجوج ديال الخطوات، يعني كيبينوا انهم راه ils ont bien surveillé le cadavre de Polynice. Mais moi je le regardais de temps en temps tout de même. ديما هو كيدخل راسو، راه حنا كنا ما ناسينش ولكن بعاد جوج ديال الخطوات على ال cadavre. Mais moi، حيت هو ما يكونوش قراب لي بزاف، حيت داك le cadavre فيه واحد الريحة خايبه. Mais moi je le regardais de temps en temps tout de même، ولكن انا كنت كنشوف فيه من وقت لاخر، كنت كنشوف، عيني كانت كتكون ديما مع le cadavre. Je suis comme ça، او يرجع لي عاوتاني، راه ما قال ليه والو، ها كيعطيها des excuses، غير اعذار. علاش؟ قلنا انه كان stupide، كان فيه الهضرة بزاف، يعني كان bavard. هادو كلهم ce sont des adjectifs اللي كيدخلوا في le portrait moral ديال le garde. Je suis comme ça، انا راني هكذا شاف، انا ما كنحيدش عيني على الحاجه. Je suis méticuleux. Méticuleux يعني شي واحد اللي كيتقن العمل ديالو، متفقين؟ Qui fait bien، يعني شنو نقولوا على واحد ال personne qui fait bien son travail؟ شي حد اللي كيدير العمل ديالو مزيان. C'est pour ça que mes supérieurs ils disent، هنا فين كيبان داك le registre comique، راه داك الشيء علاش mes supérieurs، الناس اللي هما رؤساء عليا والناس اللي هما يعني فايتيني في المرتبة العسكريه، الناس اللي هما فايتينو في l'hiérarchie militaire، فهما ديما تيقولوا avec Jonas، ديك الكلمة اللي قال لك قبيله، on est tranquille. يلا غيبغي يكمل ديك la phrase، un geste de Créon l'arrête، il crie soudain. Un geste de Créon l'arrête. يلا غيبغي يقول لي هذيك avec Jonas on est tranquille، وغادي يوقفوا واحد الحركة من Créon غادي توقفوا. صافي، جيني الهضره، راني حفظت هاد ال discours اللي مصباح وانت كتعاود ليا. Il crie soudain، هنا فين كيبان داك le registre comique. Il crie soudain، هذا le garde غادي يغوت فجاه: c'est moi qui l'ai vu le premier، راه انا اول واحد شفتو. ديما هو كيبغي يطلع من انه يحيد عليه او يخلي la responsabilité في الاخرين، هو ديما يخرج راسو، راه c'est moi، انا اول واحد شفتو. chef، les autres vous le diront، راه هما يقدروا يكونفيرميو لك هذا الامر. c'est moi qui ai donné le premier alarme، le premier alarme، يعني انا اول واحد عطيت l'alarme، يعني صفارة الانذار، انا اللي عطيت التنبيه، انا اللي نبهتهم. هنا غيقول لي Créon: l'alarme pourquoi؟ l'alarme pourquoi؟ يعني باش نبهتيهم. l'alarme pourquoi؟ يعني علاش نبهتيهم؟ donc Créon باقي ما عارف والو. donc هذه هي l'idée principale. donc ها هي، donc كان بامكانه انه من الاول يجي ويقول لي هاد الهضره: le cadavre، quelqu'un l'avait recouvert. le cadavre، chef، quelqu'un l'avait recouvert، راه شي حد راه غطاه، recouvert، شي حد اللي غطاه بالتراب. هنا رد معايا البال، كون قال ليه directement هاد الخبر، وانتم عارفين Créon دخل directement في le sérieux، يعني دخل بالجديه، qu'est-ce que tu veux؟ اش بغيتي؟ كان يقدر يقتلو ولا يدير ليه شي حاجه. فهنا داك le garde كيحاول انه قدم ليه اعذار وكيحاول يمشي بشوية عليه باش يكسب داك التعاطف ديال من؟ ديال Créon، متفقين؟ donc كيحاول انه de s'évader la responsabilité et ويحاول في نفس الوقت atténuer son هذاك le jugement. الا كان غيحكم عليه بشي حاجة فهو يخفف داك le jugement. oh، pas grand-chose. لاحظتوا شنو كيدير؟ ديما هو كينقص من القيمة ديال الحاجه. راه شي حد راه غطاه، راه pas grand-chose، يعني راه ماشي شي، ما تقلقش Créon، راه ماشي شي حاجة اللي كبيره، ماشي لاحو عليه بزاف ديال التراب. il n'y avait pas eu le temps، راه ما كانش عندهم الوقت. avec nous à côté، لانه حنا كنا قراب لل cadavre. seulement un peu de terre، غير شوية ديال التراب، mais assez tout de même pour le cacher aux vautours. donc قال ليه راه لاحوا عليه غير شوية ديال التراب، ولكن mais l'opposition، ولكن هنا كتبين واحد التناقض في الهضرة ديال le garde. لاحوا عليه غير شوية ديال التراب، ولكن داك التراب راه assez tout de même، راه كافي باش يخبيوه يعني le cadavre، باش يخبيوه علاش؟ على les vautours، اللي هما دوك الصقور، النسوره ودوك الطيور الجاري، الكواسر وهذاك الشيء، النسر. ما يمكنش او شوية ديال التراب وغادي الا خباو على النسوره، يعني انهم راه بحال دفنوهم، متفقين؟ فهنا كيتبان لنا واحد ال paradoxe، يعني واحد le paradoxe. paradoxe يعني ملي تيعطيه deux idées contradictoires، هذا هو le paradoxe، كيعطيه deux idées contradictoires، متفقين؟ deux idées اللي هما contradictoires. مزيان اسيدي. Créon va à lui، donc Créon غادي يمشي عنده. tu es sûr que ce n'est pas une bête en grattant؟ واش انت متاكد باللي ماشي شي حيوان اللي كان كيحفر؟ non chef، on a d'abord espéré ça. non chef. هنا خاصكم تبعوا معايا. donc هذه هي l'idée principale اللي عطيتكم في ال résumé. l'idée principale انه le garde vient informer Créon. L'idée principale, donc le garde vient informer Créon que quelqu'un a osé braver sa loi، يعني شي حد اللي تجرأ انه de recouvrir le cadavre de Polynice selon les rites. Non chef، on a d'abord espéré ça، راه ظنينا هادشي في البداية انه ممكن تكون واحد الحيوان. Nous aussi، يعني كاملين، انا diront Boudousse. Mais la terre était jetée sur lui selon les rites. Donc هاد l'information مهمه، خاصكم ما تنساوهاش. Mais la terre، ولكن التراب راه تلاح فوقو selon les rites. les rites هما الطقوس الدينيه، هذاك le devoir religieux اللي تكلمنا عليه، يعني انه دفنوه بالطريقه، بالطقوس ديالهم، بالتقاليد، حسب العادات والتقاليد ديال الدفن. يعني هذا c'est quelqu'un qui savait ce qu'il faisait، راه هذا شي حد اللي عارف شنو كيدير. c'est quelqu'un qui savait ce qu'il faisait، يعني هذا راه شي واحد اللي بصح ماشي bête. هنا شوف معايا Créon كيفاش غتكون la réaction de Créon. هنا غنتكلموا على le colère ou bien pardon، la colère de Créon، متفقين؟ alors qui a osé؟ شكون تجرأ؟ qui a été assez fou pour braver ma loi؟ شكون هذا اللي تجرأ؟ شكون هذا اللي كان مجنون بما يكفي باش انه يتحدى القانون ديالي؟ braver ma loi. As-tu relevé des traces؟ Donc هذه c'est une question. واش خديتي des traces؟ des traces هما اثار، يعني واش des empreintes، يعني واش خديتي شي اثار؟ فهنا كنتكلموا على هذيك la réaction de qui؟ de Créon. ف Créon كيدخل directement في داك le sérieux. شكون هذا اللي تجرأ؟ ها شكون هذا اللي كان حمق بزاف باش انه يخالف ويتحدى la loi ديالي؟ فهنا Créon semble. Quoi؟ Grave، يعني كريون كيبان انه grave، كيبان انه semble، كريون semble coléreux، انه تعصب بزاف، grave، coléreux، sérieux. Donc هادو كلهم كيبينوا لينا انه كريون انه راه تعصب. Donc كريون semble grave، coléreux، sérieux devant la transgression de sa loi، قدام داك الخرق ديال القانون ديالو. مزيان. Alors نشوفوا هنا اش غيقول ليه le garde. Rien chef، rien chef، rien qu'un pas plus léger qu'un passage d'oiseau. Donc هادي c'est une comparaison، l'outil de comparaison plus que. Alors فقال لي rien chef، يعني ما لقينا حتى شي اثار. Alors rien chef، donc ما لقينا حتى شي اثار. Rien qu'un pas plus léger qu'un passage d'oiseau، يعني الخطوات اللي لقاو تماك واحد الخطوات اللي هما خفاف، الخطوات اللي كانت كتمشي بهم اونتيغون فهما خفاف اكثر من الخفة ديال شي عصفور. بحال مثلا يجي شي عصفور ويتحط فوق داك ال cadavre، ما يبان لك عصفور ما عنده الرجل ديالو صغار، يعني ما يخليش واحد الاثر. ولكن الخطوات ديال اونتيغون كانت خف من الخطوات ديال شي عصفور يجي ويتحط فوق le cadavre. Après en cherchant mieux، من بعد مني قلبنا مزيان في ديك البلاصه، le garde Diron a trouvé plus loin une pelle. عقل على هاد l'information. Donc Antigone في la première tentative a utilisé une pelle، une petite pelle، نشوفوها من بعد اللي هي souvenir de Polynice، d'enfant، donc une pelle d'enfant. عقل la première tentative، المحاولة الاولى ديال اونتيغون باش تدفن الاخ ديالها، استعملات لينا moyen utilisé une pelle d'enfant اللي هي toute vieille، قديمة بزاف، toute rouillée، مصديه. On a pensé que ça ne pouvait pas être un enfant qui avait fait le coup. Donc حنا فكرنا على انه هذا ما يمكنش يكون واحد الولد، ما يمكنش يكون واحد الطفل هو اللي دار هذا الامر. Mais مع ذلك la première classe اللي هو بودوس، la première classe l'a gardée tout de même pour l'enquête، راه خلاها واحتفظ بها l'enquête، البحث زعما، وخلاها واحتفظ بها. Donc في هاد la scène ممكن نسميوه هو le rapport du garde Jonas، يعني التقرير، جايب ليه التقرير. مزيان، très bien. Alors فا اونتيغون في la première tentative استعملات une pelle، يعني هما ملي مشاو قلبوا، كانوا كيقلبوا في الاثار وداك الشيء، لقاو بعيد على ال cadavre. اشنو لقاو؟ لقاو واحد pelle. Pelle هي ديك واحد الباله، ديك المجرفه اللي كيلعبوا بها الوليدات الصغار في الشاطئ. Donc اش غنقولوا على هاد pelle؟ Anachronisme. عقل عليها. Donc هاد ال pelle غنقولوا عليها c'est un anachronisme. Anachronisme حتى هي داخله في l'époque moderne، anachronisme. متفقين؟ Donc هنا غنشوفوا la réaction de Créon. Donc هنا بغيتكم تبعوا معايا مزيان. Alors Créon rêve un peu. Donc هنا كريون rêve un peu. Donc غادي نسبق شوية les informations، غنقول لكم واحد المعلومات خاصكم تبقاو عاقلين عليهم لانهم مهمين بزاف. فهنا كريون rêve un peu، يعني غادي يبدا rêve un peu، غادي يبدا يتخيل. شنو قال ليه le garde؟ قال ليه راه un enfant هذا. قال ليه هذا le garde شنو قال ليه؟ قال ليه هذا c'est un enfant، يعني من تنقول لك un enfant يعني واحد الطفل صغير. هنا كريون غيبدا يحاول يستوعب هذا الامر، واش فعلا ممكن un enfant يدير هذا الامر؟ Rêve un peu، يعني غيبدا يتخيل. كريون rêve un peu، un enfant طفل، l'opposition brisée qui sourd et déjà partout، les amis de Polynice avec l'aurore bloqués dans Thèbes، les chefs de la plèbe pillant l'ail soudainement alliés au prince et les prêtres essayant de pêcher quelque chose au milieu de tout cela. Très bien. Donc انا تبع معاه باش نفهموا مزيان هاد la tirade de Créon. فهنا كريون غادي يبدا يحاول يستوعب هاد الامر. Un enfant طفل طيب. فهنا les soupçons de Créon، ما معنى les soupçons؟ عقل على هادشي اللي غنقول لك هنا. Les soupçons يعني الشكوك. Les soupçons de Créon ne va pas directement vers Antigone، يعني الشكوك ديال كريون ما توجهوش مباشرة لأنتيغون. Donc مشاو vers qui؟ Vers l'opposition. Donc les soupçons de Créon va directement، توجهوا مباشرة، va directement vers l'opposition. عقل على هاد l'information. Donc كريون مهم هاد l'information. ولا سولوكم كريون في من غادي يشك ملي جا عنده le garde وقال ليه راه un enfant واللي دار داك الامر، فهنا كريون غيشك في انه راه المعارضه، l'opposition هي المعارضة، هما اللي قاموا بهذا الامر. المعارضة يعني les ennemis de Thèbes، الاعداء ديال Thèbes، les ennemis de Thèbes. عقل على les ennemis de Thèbes، الاعداء ديال Thèbes. Alors شكون هما الاعداء ديال Thèbes؟ بطبيعة الحال الاعداء ديال Thèbes، donc هذه هي l'opposition. Donc فهو اختزل لينا هادشي كامل في l'opposition، في الكلمة ديال المعارضة. Alors شكون اللي داخل في هذه المعارضه؟ المعارضة داخل فيها les amis de Polynice، وداخلين فيها les chefs de la plèbe، وداخلين فيها les prêtres. Donc هادو هما اللي داخلين في l'opposition. Donc نحاولوا نشرحوا le passage pour mieux comprendre. Alors تبع معايا. فهنا شنو غادي يقول Créon؟ Un enfant, l'opposition brisée qui sourd émine déjà partout. L'opposition هي المعارضه، المعارضة يعني الحزب ديال المعارضة اللي ما حاملينش Thèbes، اللي معارضين Thèbes. Brisée، brisée زعما المكسوره، المحطمه، بمعنى اخر المنهزمه، اللي انهزمات، حيت المعارضة هي اللي انهزمات، المعارضة المنهزمه. Qui sourd émine déjà partout، يعني ديك المعارضة المنهزمه المكسوره، اللي ما تسرطاتش ليها كيف كنقولوا الهزيمه، اللي مالها؟ Qui sourd، le verbe surgir، اللي بانت. Émine déjà partout، mine يعني attaquer، اللي كتهاجم كلشي، اللي منتشره. Émine لان المعارضة المهزومه اللي منتشرة في كل مكان. شكون اللي داخل بطبيعة الحال في هذه المعارضه؟ Les amis de Polynice. عقلت على le prologue انه Polynice s'est allié avec les sept chefs étrangers pour attaquer Thèbes، ياك؟ اللي كانت gouvernée par qui؟ Par son frère Étéocle، afin de s'emparer du pouvoir، ياك؟ Alors les amis de Polynice، هو غادي يشك في المعارضه. شكون اللي داخل في المعارضه؟ هما الاصدقاء ديال Polynice، هذوك اللي كان مشاو تحالف معاهم Polynice، دوك السبعه اللي كان تحالف معاهم Polynice. فهو الشكوك ديالو توجهات les amis de Polynice اللي كان تحد معاهم وجاو تحاربوا ensemble في ديك الحرب اللي تسمات الحرب ديال الملوك السبعه، اللي ماتوا فيها، متفقين؟ اللي ماتوا فيها الخوت بجوج. Avec leur or bloqué dans Thèbes، والذهب ديالهم، l'or هو الذهب، الذهب ديالهم اللي بقى bloqué، اللي بقى فين؟ بقى مخبي في Thèbes. هما منين هازموا يعني بقى داك الذهب ديالهم، les amis de Polynice والذهب ديالهم اللي بقى مخبي في Thèbes. فهو كيظن على انه قال باللي راه هادو جايين pour revengeance، اللي هو انتقام، pour revenger، يعني جايين باش ينتقموا على داك الهزيمة اللي ما تسرطاتش ليهم. وينتقموا على اش؟ ينتقموا بداك الذهب ديالهم اللي بقى مخزون في Thèbes. شكون ثاني داخل في l'opposition؟ Les chefs de la plèbe. عقل على la plèbe، هي la région اللي ضربات مع Thèbes. عقل عليها، plèbe هي la région اللي ضربات مع Thèbes في ديك الحرب. Les chefs، الزعماء ديال plèbe، pillant l'ail. هنا كيحاول يقلل من dévaloriser هاد الناس. Puant l'ail، اللي فيهم الريحة ديال التومه، زعما خانزين بهذا المعنى. Soudainement alliés aux princes، فجاة اتتحالفوا مع امراء، زعما تحالفوا مع من؟ مع Polynice، حيت Polynice راه امير. Les chefs de la plèbe اللي ما عندهم حتى شي قيمة ما والو، فهما اتلقاو ريوسهم محالفين مع امراء، زعما ولات عندهم قيمه. وشكون ثاني؟ Et les prêtres. Les prêtres هما الكهنة ورجال الدين. Essayant de pêcher quelque chose au milieu de tout cela، les prêtres، دوك الكهنة ورجال الدين اللي جايين ثاني باغيين يضربوا الاستقرار ديال الدولة وكيحاولوا ينبشوا على شي حاجه. Les prêtres، هادشي كتشوفوه في الافلام، هما دوك الكهنة والرجال ديال الدين اللي تا هما كيحاولوا يصيدوا ويربحوا شي حاجة في هذه القضيه، متفقين؟ Au milieu de tout cela، في هادشي كامل. Donc رد معايا البال، les soupçons de Créon ne va pas directement vers Antigone، toujours vers l'opposition. شكون اللي داخل في l'opposition؟ شكون اللي داخل في المعارضه؟ هما les amis de Polynice و les chefs de la plèbe، هي la région اللي ضربات مع Thèbes، اللي ماتوا فيها الخوت بجوج Étéocle و Polynice، و les prêtres اللي هما الكهنه، واحد القبيلة اخرى. هاد les prêtres هي واحد القبيلة اخرى اللي هما كنشموا فيهم ديك الريحة ديال التومه، فجاة تتحالفوا مع الامراء، ودوك رجال الدين اللي كيحاولوا ديما يحاولوا يربحوا شي حاجه، باغيين يربحوا شي حاجة عاوتاني، باغيين يمسوا داك الاستقرار ديال الدوله. كيفاش غادي يمسوا الاستقرار ديال الدوله؟ عبر انهم يخرقوا القانون de Créon، de braver la loi de Créon. يعني هكذا غيكون واحد الانتقام، ما تسرطاتش لهم ديك الهزيمه. مزيان. Donc هادشي اللي شك فيه Créon. اشنو قال Créon؟ قال هاد l'enfant راه غتكون صيفطاه ليا l'opposition. فهما فكروا على انهم الا صيفطوا ليا un enfant، ils ont dû penser que ce serait plus touchant. Un enfant، طفل. Ils، شكون هما هاد ils؟ L'opposition. فكروا، ils ont dû penser، فهما فكروا، que ce serait plus touchant، على انه هذا الامر ديال انه من غادي يصيفطوا لي انا واحد الدري غادي يكون plus touchant، يعني غادي يقيس المشاعر ديالي، غيبقى فيا هذاك l'enfant وما غاديش نقدر نعذبو واخا خرق القانون ديالي. فالمعارضه فكروا مزيان، ما قدروش يتواجهوا معايا انا، فهما فكروا في هذا الامر وقالوا اجي نصيفطوا لي واحد l'enfant، فحتى الا شدو غادي يكون داك الامر اللي هو حساس بزاف، لانهم هما ما قادرينش يواجهوا. Normalement باش الا لقى Créon القبض على هاد l'enfant، الدري الصغير، غادي يقول ما نقدرش انا نطبق عليه القانون، علاش؟ راه هذاك غير دري صغير، يعني غيقول هكذا. متفقين؟ دابا غادي نشوفوا Créon اشنو غيدير. هاد le passage normalement راه كيدخل في le nœud، donc حنا راه دخلنا في le nœud ديال l'histoire اللي هي العقده، nœud. متفقين؟ حيت صافي هذه هي la problématique، يعني quelqu'un a osé enterrer le cadavre de Polynice، يعني هذه هي العقده، هذه هي la problématique. صافي راه بدات دابا la tragédie تقريبا، يعني راه بقى والو، صافي تحكم على اونتيغون بالموت حيت دارت la première tentative. Alors je le vois d'ici، انا كنشوفو من هنا. Je le vois d'ici، ما معنى je le vois d'ici؟ هاد le كترجع على من؟ على l'enfant. اني كنشوفو من هنا leur enfant، كنشوف من هنا داك الولد ديالهم اللي مصيفطينو ليا. Avec sa gueule de tueur appointée et la petite pelle soigneusement enveloppée dans du papier sous sa veste. فانا انا كنشوف من هنا داك الدري اللي صيفطو ليا avec sa gueule، هذا في langage familier، بالفم ديالو de tueur. كنشوفو من هنا، كنشوفو بالفم ديالو de tueur appointé. Tueur كنقولوا على واحد القاتل السفاح. فهنا لاحظ معايا Créon كيفاش كيحاول ي présenter راسو ويعرفنا بنفسه انه واحد القاتل. يعني هنا présentينا Créon كانه واحد tyran، يعني واحد سلطوي ديكتاتوري autoritaire. فهنا كيبان لنا انه Créon انه قاتل، ها انه واحد السفاح. فانا كنشوف من هنا اشنو غادي ندير ليه. De tueur appointé، يعني غادي نقتلو. Appointé كنقولوا على شي حد اللي يعني directement كيدير ديك الامور، ما كيتسوقش. فاني كنشوفو من هنا et la petite pelle soigneusement enveloppée dans du papier sous sa veste. فانا كنشوف من هنا داك الدري اللي صيفطو ليه بداك الفم ديالو، كنشوفو بديك النظره تاع اش؟ تاع ديك السفاح القاتل. Tueur، tueur هو داك السفاح القاتل اللي ملي غادي نشدو، هذا Créon، ملي غادي نشدو غادي نطبق عليه داك الامر كيف ما هو، appointé يعني كما يجب. Et la petite pelle، وغادي نخبي هذيك la petite pelle اللي هي ديك الباله، soigneusement enveloppée، غادي نديرها في واحد ال papier، غنديرها في واحد الورقه وغنديرها تحت من la veste ديالو، وغادي نصيفطو لمن؟ ونرجعوا للمعارضه، يعني غنرجعوا لهم هكذاك مقتول. فهنا كنحاولوا ن présentيو Créon، كنبينوا انه Créon راه واحد le roi اللي هو autoritaire، كانه ديكتاتوري سلطوي. فهنا كيبين لنا انه غادي يعذب هذاك l'enfant، واخا هما فكروا انهم راه الا صيفطنا ليه هاد l'enfant هاد الامر غيكون plus touchant، ولكن لا، انا راه غادي نعذبهم مزيان. À moins، الا، qu'ils n'aient dressé un vrai enfant avec des phrases، الا في حاله انهم dressاو ودربوا، يعني المعارضه دربوا واحد الدري، un vrai enfant، يعني واحد الولد اللي هو حقيقي، ولد مثالي، avec des phrases، ولد اللي كيعرف يهدر، كيعرف يدافع على نفسه. في هذه الحاله نقدر انا ما نقتلوش، عنده des phrases، يعني عنده ميتقال. متفقين؟ Donc هنا كنشوفوا ديك l'autorité de Créon، كنشوفوا انه Créon يعني واحد le roi اللي هو ديكتاتوري. Une innocence inestimable pour le parti. Une innocence، innocence هي واحد البراءة، واحد البراءة اللي كانت inestimable. ما معنى inestimable؟ يعني لا تقدر بثمن، ما عندهاش قيمة. Pour le parti، داروها الحزب ديال المعارضة، يعني واحد البراءة اللي ما يمكنش انا نقدرها، ما يمكنش انا نحترمها. داروها شكون؟ دارها الحزب ديال المعارضة. Un vrai petit garçon pâle، يعني واحد الولد اللي هو pâle، يعني غادي يكون خائف، غيكون شاحب، الوجه ديالو صفر. Un vrai petit garçon، واحد الدري صغير، qui crachera devant mes fusils. Mes fusils هما دوك كيكونوا البنادق ديالي، هما les gardes ديالي. قال لك اسيدي un vrai petit garçon، يعني واحد الولد اللي غادي يكون اصفر شاحب، qui crachera، crachera اللي غادي يتلخم قدام les fusils ديالي، يعني قدام les gardes ديالي، غيحاول انه يبصق على les gardes ديالي، ولكن واخا يبقى يبصق تيعيا فانا راه ما غاديش ياديني، ما غاديش يوصل ليا. متفقين؟ Un précieux sang bien frais sur mes mains. مازال كنشوفوا هذيك l'autorité ديال Créon. Un précieux، précieux يعني شي حاجه اللي هي غاليه، sang هو الدم، bien frais sur mes mains، frais يعني شي حاجه اللي غتكون عذبه، شي حاجه اللي غتكون زوينه، sur mes mains. فقال لك انا ملي غنشد هذاك الدري وغادي نقتلو، هذاك الدم ديالو غادي يكون غالي وعذب في يدي انا، يعني واحد الدم غالي بزاف. علاش غالي بزاف؟ لانه تمكن من انه يشد هذاك الشخص اللي اخترق القانون ديالو. Sur mes mains. Double aubaine، aubaine يعني chance، هذه راه فرصه او لا حظ مزدوج، هذا حظ مزدوج. Alors هنا Créon تيقول لنا مثلا هذاك الولد واخا يبقى يبصق قدام البنادق ديالي، ولكن الدم ديالو غادي يكون غالي بزاف وعذب على الايادي ديالي، يعني الدم ديالو غادي يكون غالي بزاف. علاش؟ لانه قتل واحد اللي مصيفطاه المعارضه. وعلاش قال لنا double aubaine؟ يعني انا بحال غيكون عندي واحد الحظ مزدوج، حيت هو كانه غادي يضرب عصفورين بحجر واحد، يعني تمكن من انه يشد هذاك اللي. اللي خرق القانون ديالو، وبالتالي هذا غيكون بمثابة واحد الضربة لما les Thébains باش انهم يزيدوا يقدروا ويزيدوا يحترموا انه راه شدوا وعذبوا وقتلوا وهذاك الشيء، يعني غيزيدوا يحترموا Créon. وفي نفس الوقت هذه تكون هزيمة للمعارضه عاوتاني مرة اخرى، يعني double aubaine، يعني حظ مزدوج. يعني انا نكون فرحان double aubaine، يعني راه تمكنت شديت هذاك اللي خرق القانون ديالو. في نفس الوقت غيكون واحد ال message implicite، يعني واحد ال message بطريقة غير مباشرة لمن غادي يكون l'opposition اللي هما المعارضه. Il va à l'homme، وغادي يتوجه لمن؟ L'homme اللي هو ال garde اللي كاين حدا دابا، وغادي يمشي عند le garde. اش غيقول ليه؟ Mais ils ont des complices، ولكن اكيد غيكونوا عندهم des complices. ما معنى des complices؟ Complices يعني غيكونوا عندهم des compagnons. Complice هو اللي كيقولوا مساعدين في الجريمه، اكيد غيكونوا عندهم des complices مساعدين في الجريمه. Et dans ma garde peut-être، ربما غادي يكونوا حتى في الحراس ديالي غيكونوا عندهم مساعدين ما بين الحراس ديالي، حيت un enfant ما يمكنش يدير هادشي كامل راسو، فاكيد غيكونوا عندهم des complices، واحد الاشخاص اللي هما معارضين، واحد الاشخاص اللي هما راه خونه داخل ال garde، les gardes ديالي راه كاين عندي des خونه. Peut-être écoute bien toi، يعني غيكونوا عندنا des traîtres فين؟ في les gardes ديالو. Alors peut-être ربما écoute bien toi، فهنا غير وجه ليه داك الاتهام وقال ليه ربما غيكونوا عندهم واحد الخونة فين؟ فينكم نتوما، فيكم نتوما، يعني في الحراس ديالي. هنا شوف غنشوفوا la réaction ديال le garde. هنا le garde غتشدو ديك الخلعه. Chef, on a fait tout ce qu'on devait faire. شاف راه درنا كاع داكشي اللي خاصو يدار. Diron s'est assis une demi-heure، Diron راه جلس une demi-heure. ديما هو كيحاول انه يحيد التهمة عليه ويوجهها للاخرين. Diron راه جلس نص ساعة parce qu'il avait mal aux pieds، حيت ضروه رجليه. Mais moi, chef, je suis resté tout le temps debout، ولكن انا شاف راه بقيت واقف الوقت كله، انا بقيت واقف. La première classe vous le dira، يقول لك هذا الامر، vous le dira بودوز، زعما غادي يقول لك هذا الامر، يقدر ياكد لك هذا الامر بانني انا راه بقيت الا بقيت جالس او لا pardon بقيت واقف الوقت كله وما جلست، ماشي بحال Diron. متفقين؟ Alors Créon غيقول لي: À qui avez-vous déjà parlé de cette affaire؟ Donc شوف معايا هنا Créon cherche Créon. Donc شفنا في هاد la tirade انه Créon les soupçons ديالو او الشكوك ديالو راه توجهات directement l'opposition، الحزب ديال المعارضه. فهنا Créon cherche à étouffer l'affaire. هنا Créon كيحاول انه يكتم القضية ويدير حيت هاد القضية كتمس son régime، كتمس الاستقرار ديالو، كيحس باللي راه واحد التمرد غادي يوقع من جديد كيف ما وقع شحال هادي. Créon cherche à étouffer l'affaire. L'affaire هي هاد l'enterrement، l'affaire de l'enterrement. متفقين؟ Donc Créon cherche à étouffer l'affaire. شوف معايا حتى la présentation ديال Créon كيفاش présentيناه في هاد la tirade، كانه واحد الانسان اللي هو الا عقلتو معايا مزيان في le prologue اشنو قلنا على Créon؟ قلنا عليه في le prologue انه كان يهز عليه la musique وكان يهز عليه، ولكن من تولي الحكم شوف كيفاش هذيك السلطة رجعات Créon، رجعاتو tyran، يعني رجعاتو واحد ديكتاتوري، رجعاتو violent، واحد الانسان اللي هو عنيف، دري صغير غادي يعذبو، رجعاتو agressif، agressif يعني ما بقاش في ديك الانسانيه. وبطبيعة الحال راه المهنة ديال le roi هي اللي خلاتو يتصرف هكذا، رجعاتو مثلا impitoyablement، يعني بدون شفقه، يعني رجعاتو impitoyable، impitoyable يعني رجعاتو واحد الانسان اللي ما بقاتش فيه الشفقه. يعني هذا الشيء كلهم هذا هو le portrait moral اللي غادي ناخذو على Créon من هاد la tirade اللي قريت معاكم. Alors من تيقول ليه لما عاودتو هاد الخبار، زعما شكون من غيركم راه في راسو هاد الخبار؟ هنا غيقول لي le garde: À personne، ما قلنا حتى شي حد. On a tout de suite tiré au sort et je suis venu، يعني غير درنا القرعة وجيت عندك. Alors هنا غنشوفوا l'ordre de Créon: Écoute bien، اسمعني مزيان، votre garde est doublée. Garde يعني الحراسة ديالك غادا تضاعف، كنتي كتحضي ساعتين غتولي تحضي 4 السوايع، كنتي كتحضي 4 السوايع تولي تحضي 8 السوايع. Alors votre garde est doublée، يعني الساعات ديال الحراسة ديالك غادي يتضاعفوا. Renvoyez la relève، غير صيفط المناوبه، ال groupe الثاني من يجي بغى يحضر le cadavre غير صيفطو، حيت خليكم غير نتوما حدا ال cadavre. Voilà l'ordre، هذا هو الامر. Donc l'ordre de Créon est de garder seul le cadavre. Je ne veux que vous près du cadavre. بوليت بغيت نشوفكم غير نتوما حدا ال cadavre، بقاو غير نتوما حدا ال cadavre. Et pas un mot, et pas un mot، ما تلفظوا حتى شي كلمه، ما تقولوا والو. Vous êtes tous coupables d'une négligence. نتوما راه كاملين متهمين، coupables يعني متهمين بالاهمال، بالتساهل، يعني انكم ما حضيتوش مزيان le cadavre، كلكم متهمين بهادشي. Vous serez punis de toute façon، يعني على اي حال غادي نتعاقبوا على اي حال. Mais si tu parles، ولكن الا هضرتي، si le bruit، الا le bruit، un bruit ماشي le bruit mais la nouvelle، بغا يقول la nouvelle court، la nouvelle اللي جرات في المدينه. ما معنى جرات؟ الا انتشرات، فهذه ممكن نقولوا عليها métaphore. ف la nouvelle الا جرات وانتشرات في المدينه، يعني انه ساقوا les Thébains الخبار، حيت هادشي كيهدد son régime، البلد ديالو. Qu'on a recouvert le cadavre de Polynice، هذه هي la nouvelle، انه ما راه شي حد جا وغطى le cadavre de Polynice. Vous mourrez tous les trois، غادي تموتوا بثلاثة بيكم. مزيان، غادي تموتوا بثلاثة بيكم. Très bien. Alors فهنا غادي نشوفوا la réaction ديال le garde. لاحظ معايا، هنا كنتكلموا على l'autorité ديال Créon، يعني Créon قال le garde، Créon ordonne au garde Jonas de ne pas divulguer le secret، داكشي اللي شفنا في la résumé، et le menace de mort en cas de désobéissance. متفقين؟ في حالة عدم الطاعة. يعني l'ordre de Créon شنو هو؟ De garder seul le cadavre et se taire. Garder seul le cadavre et se taire. Donc هذا هو l'ordre de Créon. Alors هنا le garde غادي يتخلع ملي قال لي راه غادي تموتوا بثلاثة بكم. هنا le garde: On n'a pas parlé, chef. Je vous le jure. Mais moi, j'étais ici et peut-être que les autres, ils l'ont déjà dit à la relève. ديما هو كيحيد عليه المسؤوله. On n'a pas parlé، راه انا ملي كنت معاهم راه ما هضرناش، ما قلنا والو، راه كنحلف لك بهذا الامر. Mais moi، انا كنت ici. فين ici؟ كنت حداك هنا في le palais، انا دابا راه كاين حداك le palais. Et peut-être que les autres، ربما الاخرين، ils l'ont déjà dit à la relève، ربما الاخرين راه قالوا هذا الامر، قالوه لما la relève. La relève اللي هي ال groupe الثاني، المناوبه. هو كيقول لي هذا الامر. Il sue à grosses gouttes، il bafouille. Il sue يعني كان كيتعرق، هابطين منه العرق بزاف، يعني الخلعه. هنا كاين هاد la didascalie كتبين la peur ديال le garde مين سمعوا انه بين قال لي راه غتموتوا بثلاثه، فهنا تخلع. Il bafouille، بدا كيتلعثم، بدا كيتمتم. Chef, j'ai deux enfants. فهنا شنو كيحاول يدير هنا le garde؟ Il y en a un qui est tout petit، واحد منهم راه صغير، انا عندي جوج وليدات، واحد منهم راه باقي صغير. فهنا كيحاول يكسب التعاطف ديال Créon، يعني انهم هما لا هضروا راه هما اللي خاصهم يتعاقبوا، انا راه كنت حداك، انا جيت غير نخبرك بالامر. Vous témoignerez pour moi que j'étais ici، غادي تشهد ليا. Vous يعني هاد vous كترجع على Créon، غادي تشهد ليا لصالحي انا، غتشهد لصالحي انا بلي انا كنت j'étais ici، راني كنت حداك chef، devant le conseil de guerre، يعني داك المجلس الحربي، غتشهد ليا قدامه بانني انا راه كنت هنا حداك، المجلس التأديبي مثلا. J'étais ici avec vous، انا راه كنت هنا معاك. J'ai un témoin، انا راه عندي واحد الشاهد. Si on a parlé، الا تكلموا، الا هضروا، ça sera les autres، les autres هما اللي يكونوا تكلموا، ça ne sera pas moi. J'ai un témoin, moi. هنا فين كيبان لي داك le registre comique، يعني هو ناوي يدي معاه Créon يشهد ليه، فملي كيقول ليه j'ai un témoin، انا راه عندي واحد الشاهد، انا لا، انا راه عندي شاهد، لا هضروا راه الاخرين هما اللي يكونوا هضروا، انا راه عندي شاهد، انا راه كنت حداك. Donc هاد le témoin, qui est ce témoin d'après le garde؟ راه هو Créon. Donc هو ناوي يدي معاه Créon يشهد ليه. فهنا فين كيبان ديك la comédie، كيبان داك le registre، واخا هي تراجيدي ولكن فيها داك le registre comique ملي كيكونوا عندنا la présence des gardes، يعني هذوك les gardes راهم stupides. Normalement هاد les gardes راهم ما داخلينش في l'univers ديال la tragédie، هاد les gardes راهم ما داخلينش في l'univers ديال la tragédie، يعني هما راه prolétaires، يعني حيت normalement في la tragédie grecque ديال Sophocle ما كانوش فيها les gardes، كانوا فيها واحد les personnages اللي هما nobles. وهذه هي la différence اللي كاينه ما بين la tragédie grecque و la tragédie moderne. في la tragédie moderne تيكونوا عندنا les gardes، زيد عليهم بهاد les gardes، فيها des personnages nobles، ولكن في نفس الوقت فيها بحال مثلا la nourrice، فيها مثلا les gardes. Donc هاد les gardes هما اللي كيديروا ديك la comédie في l'histoire. متفقين؟ لاحظ معايا حتى الطريقة باش اننا l'auteur دار لنا هذيك la technique de narration. هو حاول يدير لنا هاد la technique de narration، يعني كانها اللي جابها لنا le garde باش يبين لنا داكشي اللي طرا à l'extérieur de la scène، داكشي اللي ما شفناش حنا بعينينا. فهو دار لنا هذيك la technique de narration باش يحاول يقول لنا ويحدثنا ويحدث les spectateurs على داكشي اللي ما شافوش بعينيهم. متفقين؟ Ça ne sera pas, j'ai un témoin, moi. فانا عندي un témoin. Alors هنا Créon: Va vite, si personne ne sait, tu vivras. Donc هذا هو ال condition. Va vite، الا حتى شي حد ما ساق الخبار راك غادي تعيش، الا حتى شي حد ما ساق الخبار راك غادي تعيش. فاش غادي نقولوا؟ غنقولوا بلي هاد la nouvelle de l'enterrement est très importante pour le garde Jonas. علاش؟ Car. كتهدد ليه الحياة ديالو، حيت هاد la nouvelle هي واحد une chose اللي هي importante car il touche quoi؟ il touche sa vie. راه هي كتهدد حياته. ملي كيقول لك شي حد راه على ما الا ساق الخبار غتموت، يعني راه ما عندك ما دير. alors شوف معايا، le garde sort en courant. donc هنا le garde خارج كيجري، راه حياته وليداتو غادي يخليهم، متفقين؟ فهنا كنتكلموا على le garde كيفاش كانوا كيتعاملوا مع Créon. Créon reste un instant muet. donc هنا Créon غادي يبقى لي لحظة ساكت، غيبقى كيفكر. soudain il murmure، فجاة il murmure، يعني انه غادي يبدا يتسمع بواحد الصوت منخفض. un enfant، كيحاول يستوعب ذاك الامر. un enfant، كيفاش هذا الامر؟ يعني باغي يدخلو لراسو كيفاش un enfant يقدر يدير هذا الامر. Il a pris le petit page par l'épaule، فهو مسك le petit page من الكتاف ديالو. viens petit، il faut que nous allions raconter tout cela maintenant. اجي اجي صغيري، اجي تعالى. il faut que nous allions raconter tout cela maintenant، راه خاصنا دابا نتناقشوا هاد الامور كامله، يعني خاصني نمشي ندخلها في عقلي. et puis، ومن بعد، la jolie besogne commencera. لاحظ معايا هاد la jolie besogne، la jolie besogne، ومن بعد المهمة الزوينة راها بدات. besogne هي المهمه. اين مهمه؟ يعني انه نقدروا نقولوا على انه Créon كيعشق les défis. ما معنى les défis؟ les défis هو التحدي. Créon كيعشق التحدي، والمهمه الزوينة راها بدات. نمشيو ونقلبوا على شكون هذا اللي تحداني. المهمة الزوينة راه بدات، متفقين؟ alors هنا غيبدا يتحاور مع le page، غيقول لي tu mourrais toi aussi pour moi؟ واش انت تقدر تموت على قبلي؟ زعما كيحاول Créon يدير داك la projection ديال داك الامر على نفسه، يسقط داك الامر على هو. تخيل معايا دابا مثلا انا هو Polynice، يعني انا Créon، انا هو Polynice، راني متكي تماك ميت، واش انت تقدر تمشي تضحي على قبلي؟ زعما تقدر تضحي بحياتك على قبلي؟ كيحاول يشوف واش un enfant ممكن يدير هذا الامر، حيت هو راه un enfant. tu crois que tu irais avec ta petite pelle؟ واش كتظن انك تقدر تمشي avec ta petite pelle، تقدر تمشي بهذيك الباله ديالك؟ ها فهنا كيحاول انه يستوعب هذاك الامر، يعني باغي يفهم واش داك الدري الصغير كتكون عنده مثلا واحد الشجاعه، كيكون عنده واحد le courage، كيكون عنده داك l'audace ديال انه يمشي. مثلا كون كنت انا في بلاصتي، كيحاول يسقط الامر على نفسه، واش انت تقدر دير هذا الامر؟ تقدر تموت على قبلي؟ واش بصح تقدر دير على قبلي؟ le petit le regarde. le page كان كيشوف فيه، ما جاوبو ما والو. il sort avec lui، وهنا خرجوا مع بعضياتهم، lui caressant la tête، هو كيداعب ليه في راسو. غيقول لي وغيقول Créon في خاطرو: oui bien sûr، tu irais tout de suite toi aussi. يعني هاد la phrase مهمة بزاف، هاد la phrase: oui bien sûr، بالطبع انت تقدر تمشي، انت تقدر تمشي، toi aussi tu irais tout de suite، يعني تقدر تضحي على قبلي. يعني هاد la phrase كتبين انه Créon راه لما نوجه التهمة بطبيعة الحال l'opposition، يعني فعلا l'opposition مصيفطه un enfant. oui bien sûr، يعني انه صافي، يعني هذا الامر كيبين انه بالتاكيد كنتي تقدر تمشي على الفور، انت ايضا كنتي تقدر تمشي. يعني انه Créon عرف انه le coupable est un enfant، le coupable est un enfant اللي هو envoyé par qui؟ par l'opposition. On l'entend soupirer encore en sortant. سمعناه كان كيتنهد، سمعناه كيتنهد encore en sortant، سمعناه كيقول مع خاطر، يعني مازال كيقول داك الامر: un enfant 3 points، يعني بقى كيستوعب داك الامر. donc هنا هذه غتسمى هي le nœud، هي la problématique de l'histoire، متفقين؟ donc فهو كيحاول يتقبل داك الامر، وفعلا فهو تقبلو vers la fin: انت تقدر تمشي على قبلي. ils sont sortis le chœur entre. voilà، هنا غنبداو في une nouvelle scène اللي هي غيكون فيها la présence ديال le chœur. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وغادي نعطيكم ان شاء الله un rendez-vous في la prochaine vidéo. alors كيف كتشوفوا معايا، حاولت نديطاي معكم هاد la scène لانها مهمة مهمة بزاف. فإلا عجبتكم هاد la vidéo، كنتمنى انكم تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، مع الوليدات اللي تابعوا من ال régional. تنساوش بطبيعة الحال انكم تابوناو عندنا في la chaîne وتخليو لنا des j'aime، لانه هكذا غتكونوا شجعتونا وحتى حنا غنزيدو نستمروا معكم وغنزيدو نخدموا معكم. وكنتمنى لكم كامل التوفيق، وبقى لي سوى انني نودعكم. au revoir.